السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسعادة. النهاردة هنتكلم عن الإجهاض وأسبابه في الشهور الأولى من الحمل. الحمل بيقعد 40 أسبوع، والإجهاض هو فقدان الجنين قبل اكتمال 20 أسبوع. نسبة الإجهاض مش قليلة يا بنات، من 10 ل 20% من الستات الحوامل ممكن يحصل لهم إجهاض، وفي نسبة كبيرة من الحوامل بيحصل لها إجهاض قبل ما بتكتشف أصلا إن هي حامل، والنسبة دي بتبقى كبيرة جدا، ممكن توصل ل50% من الإجهاض. كمان الإجهاض بتزيد في السن الصغير من أقل من 20 سنة، وفي الأقل وفي أكتر من 40 سنة. 10% من الإجهاض بيكون في أول 3 شهور، وأغلب الإجهاضات بتكون غير معروفة السبب، ودي بتوصل حوالي من 15 ل20%. نرجع بقى لموضوعنا الأساسي، وهو إيه هي الأسباب اللي بتوصل للإجهاض. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. أول سبب وأهمهم يا بنات هو خلل في الكروموزومات أو الجينات، وده بيخلي نمو الطفل غير طبيعي. فبالطبيعي الجنين بيكون من 46 كروموزوم، بياخد 23 من الأم و23 من الأب. لكن في حالة النمو الغير طبيعي بيحصل خلل في العدد أو في شكل الكروموزوم، وبالتالي بيؤدي إلى الإجهاض. النسبة دي كبيرة يا بنات، بتحصل من 50% من حالات الإجهاض، وفي الحالة دي طبعا الإجهاض بيكون رحمة من عند ربنا. والخلل اللي بيحصل في الكروموزومات ده ممكن يسبب إن ممكن الجنين ما يتكونش خالص ويبقى الكيس فاضي، أو ممكن الجنين يتكون بس بيتوقف نموه في مراحل مبكرة، وممكن لا قدر الله يموت قبل ما تظهر أعراض الحمل. وأحيانا بيتكون حمل عنقودي، وده بيكون منه نوعين، نوع كامل ونوع جزئي. بيكون فيه اضطرابات في الكروموزومات، وبيكون معاه نمو غير طبيعي للمشيمة وللجنين طبعا، وما بيكملش طبعا، ولا قدر الله والعياذ بالله بيحصل إجهاض. وكمان المشاكل الصحية للمرأة، أي نظام حياة غير صحي للحامل بيتعارض مع النمو الغير طبيعي للجنين، وده طبعا بيؤدي إلى كتير من الإجهاض. السكر يا بنات، السكر المزمن يا بنات لو هو غير منتظم، ده بيؤدي إلى تشوهات للجنين، وبالتالي بيؤدي إلى الإجهاض. التعرض إلى أي عدوى فيروسية، ولو إن السبب ده ضعيف جدا انتشاره بس سبب موجود، بيؤدي إلى الإجهاض. أي مشاكل هرمونية بتحصل من الأم ممكن تؤدي إلى الإجهاض، زي مثلا ارتفاع هرمون البرولاكتين اللي هو اللبن، اللي عندهم تكيسات مبايض، اضطرابات في الهرمونات، ودول بيكونوا معرضين لإجهاض. اللي عندهم نقص في هرمون البروجسترون، وده مسؤول عن تثبيت الحمل. اللي بيكون عندهم مشاكل في الرحم أو عنق الرحم، عيوب خلقية بقى، أورام ليفية والعياذ بالله. ومش كل أنواع الأورام بتؤدي للإجهاض، لا، في أنواع معينة لو كانت الأورام دي موجودة داخل تجويف الرحم، وبالتالي ما بيقدرش الجنين ينمو، فبيحصل إجهاض. أو لا قدر الله لو كان التليف ده أو الورم ده بيكبر مع الحمل، برضو الحمل كده مش هيكمل. أو لو كانت التليفات دي داخل الرحم عددها كتير، فبالتالي بيصعب اكتمال الحمل. اللي بيكون عندهم التهابات مزمنة ما بيحصل برضو عندهم إجهاض. اللي عندهم سمنة يا بنات، اللي عندهم سمنة، طبعا ده بيؤدي إلى الإجهاض المبكر، وبيحصل لهم اضطرابات في الهرمونات فبيؤدي إلى الإجهاض، وجودة البويضات بتاعتها مش بتبقى كويسة فبيحصل إجهاض. وزي ما قلنا السن المبكر أو السن المتقدم للحمل بيأثر على الإجهاض، يعني الأقل من 20 سنة أو بيبقى أكثر عرضة للإجهاض، أو أكتر من 40 بيحصل له عرضة للإجهاض. كمان التدخين يا بنات، التدخين بيزود نسبة الإجهاض. اللي عندهم أمراض قلب وضغط وكلى، دول بيقل كمية الأكسجين الواصلة للجنين وكمية الدم اللي واصلة للمشيمة، وبالتالي بيزود نسبة الإجهاض. الستات اللي عندها أجسام مضادة وخلل في المناعة، اللي عندهم الذئبة الحمراء والروماتويد، دول بيحصل لهم تخصيب، لكن ما بيحصلش التصاق للبويضة داخل جدار الرحم، فبيتم رفضها، وبالتالي الحمل ما بيكملش وبيحصل إجهاض. برضو اللي عندهم تجلطات في الدم، لأن ده بيقلل من كمية الدم الواصلة للمشيمة، فبالتالي بيحصل إجهاض.
الستات اللي اتعرضت لإجهاض سابق تكون اجهضت قبل كده بتكون اكثر عرضة للاجهاض عن غيرها. كده احنا خلصنا اسباب الاجهاض في الشهور الاولى من الحمل. بتمنى ان شاء الله يكون الموضوع عجبكم، وان شاء الله ربنا يديكوا ويرضيكوا يا رب، ويديكوا كل اللي نفسكوا فيه. اللي نفسه في بنت ربنا يديله، واللي نفسه في ولد ربنا يديله، واللي نفسه في توأم ربنا يديله. اهم حاجة يا بنات الدعاء والاستغفار بيغير الاقدار. تلت الاخير من الليل، وربنا يديكوا اللي نفسكوا فيه يا رب. بس ما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. واسيبكم في امان الله، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.